مرحبا، اليوم طالعين نتمشى وشفنا هذا المهرجان، طبعا قررنا ندخله ونشوف ايش في داخل. عادي العب فيه. اي عادي. هذه اللعبة ما فيها باب، والله ما فيها باب. او قربنا نوصل، طبعا طلع مرة زحمة، السيارات هنا مرة كثير، فبنشوف مكان كويس نوقف فيه. مرحبا. سيارتنا صدم سيارتنا. طبعا اليوم جايين المهرجان مرة يجنن. يلا ادخلوا ماما، ادخلوا، روحوا روحوا. طبعا مهرجان ايامنا الحلوة، يعني مرة شكله حلو وشكله يجنن. شوفوا شكله كيف. طبعا بنوريكم كل شيء في المهرجان. وين فيصل؟ مرحبا. طبعا شوفوا اليوم حنا وين جايين؟ جايين مهرجان ايامنا الحلوة. مهرجان اسمه ايامنا الحلوة في الدرعية، مرة شكله حلو شكله يونس. بنوريكم كل الفعاليات اللي موجودة هنا وكل الأشياء الحلوة اللي بنجربها. طبعا في ألعاب، في أشياء مرة حلوة. كيف فيصل، إيش رأيك؟ عبودي فيك نوم؟ عبودي تبي تنام؟ لا. طبعا شوفوا راس عبودي الحمد لله بدأ يطيب. بس ما قاعد تشوفي؟ بدأ يطيب الحمد لله. يلا يلا. طبعا شوفوا أجمل وأحلى وأروع صورة، صورة الملك سلمان، صورة الملك محمد بن سلمان، صورة الأمير محمد بن سلمان والملك المؤسس عبد العزيز. إيش رأيك يا فيصل في الصورة؟ وين أحلى صورة هنا؟ أحلى صورة وين؟ طيب يلا وقف، خلينا نصور معه. يلا وقف. طيب يلا وقفة وقفة نصور. طبعا تصورنا مع صورة الملك سلمان، والحين بنكمل نشوف ايش في فعاليات هنا. شوفوا هنا يقولون لقينا بطة، وفعلا لما ناظرت شوفوا في بط، في بط. شوفوا عادي يطب عليهم. شوفوا لا مو عادي يطب عليهم. ليه؟ بصير يقول عادي يطب عليهم. لا لا يا فيصل، فيصل انا فيصل. في بطة حمراء تجنن. فينها؟ هناك تشوفها. يلا يلا امشوا. شوفوا هنا ما شاء الله تبارك الله في دجاج كذا جالس. هنا في ترك ايس كريم. شوفوا ايش كاتب، ماما وبابا ابي ابرد على قلبي. حاطين زي موزة ال Winterland. شوفوا موزات اشياء تونس. شوفوا هنا. ايش رايك فيصل؟ طبعا هنا شوفوا دخلنا متحف حيوانات، شوفوا كلها حيوانات حقيقية محنطة. يعني شوفوا هذا كان حقيقي بس انه محنط. هذه الضبعة، هذه اسمها ضبعة، وهذا تمساح. لا يا هذا الأسد، سبحان الله شوف كبره الأسد. شوفي هذا، شوفي هذا، يتحلقون. وهذا يتحلقون يا كبره. اوقف جنبه فيصل. هنا شوفوا هذه يروع، بسم الله ما ادري وش هو ذا يما. إيه لا تمسكه، لا تمسكه، وخر عبد الله وخر. هلا هذا الغزال وذاك هذا والله ما ادري وش الحيوان ذا. هذا وشق يمكن. وهذه هذا اتوقع اسمه المها، وهذا بعير. بصيلي وش اشترى؟ ورنا وش اشتريت. الله يا ورنا يما شكله يروع. حبيبي اذا حسيت انه مو حلو لا تاكله، نصيحة لك. حلو؟ مو حلو؟ لا ترمي، لا ترمي، انتبهي لا ترمي، حرام لا ترمي. شفت كيف اللي يسوي اي شيء بدون امه؟ عطني الله يهديك. عطي عبد الله لحالته. طولك معادي شكله يروع. شوف ايش طوله وش كبره، كبر وجه فيصل. الوانه والله العظيم يا طوله ويا كبره، ومن شكله يضيق الصدر، يعني واضح انه زين. المرعبه لولو فروحه بيلعبونها. اللعبه هذه لولو فروحه راكبينها. طبعا. مرة تخوف، قاعدين يصرخون الله يحفظهم. الحين لولو بنروح بيركبون بهذه اللعبة مرة حلوة، خلينا نشوف شكلها كيف من بعيد. ارتفعت فيهم الله يحفظهم. توم يصارخ يقول حياة. طبعا شوفوا بسم الله عليهم، الحين راح يقلعون فوق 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 فوق. شوفوا الله يستر، الله يستر، الله يستر. بسم الله عليهم، استودعتهم ربي، استودعتكم الله. طبعا شوفوا شكلها كيف، الله يحفظهم يا رب. يلا bye bye، تعال خليه تعال تعال عبودي، عبودي تعال، عبودي تعال. جاي هنا في هذه اللعبة الخربانة وقاعد يبي يلعب فيها. يلا عبود، يلا دي خربانة. هنا بيركبون هذه اللعبة، هنا بيركبون تومي عبودي وفصولي بهذه اللعبة. طبعا الحين بينطلقون تومي وعبودي فصولي. يا رب ما تكون تخوف. بدأت تتحرك. الله حلوة، الله. يا وش فيصل؟ الحلو في المهرجان الجميل. وعبودي طبعا كالعادة يبكي ما يبي يروح البيت.